ونصلي على رسوله الكريم أما بعد يا إخوتي أولا أشكر الله عز وجل إذ من علي بأداء العمرة وزيارة الحرمين الشريفين لأنه هو المنعم الكريم والرب الشكور أحمده على آلائه التي لا تعد ولا تحصى وهو الذي وعدنا بالمزيد حيث قال لئن شكرتم لأزيدنكم. ثانيا انطلاقا من قوله صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الناس لم يشكر الله. أقدم الشكر والتقدير لجميع منسوبي المكتب الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بجنوب بيشة بالمملكة السعودية مملكة التوحيد ومملكة الخير والعطاء، وأخص بالذكر مديرها الشيخ أبو ناصر عبد الله الشهراني وجميع الدعاة في المكتب والإخوة السلفيين الموحدين الموجودين ببيشة والرياض، جزاهم الله تعالى بجهودهم. ضيفتموني ضيافا سعيدة، جزاكم الله خيرا كثيرا وأحسن الجزاء، والله أسأل أن يجعل ذلك في ميزان حسناتكم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. والله فرحت بلقائكم ورؤيتكم، جمعنا الله وإياكم تحت ظل عرشه، أسعدكم الله في الدارين، جزاكم الله خيرا كثيرا، زادكم الله توفيقا وتسديدا وجعلكم الله من المقبولين. وضيفتموني ولا يصح ولا ينبغي أن ينسى، بل العكس والله شيخ، جزاكم الله خيرا كثيرا، أعزكم الله في الدارين، شرفتمونا، الله يجزاك خير، جزاكم الله خير. آمين آمين وإياك، جزاكم الله خير، أعطاكم الله أجرا عظيما. آمين يا رب، جزاك الله خير.